اليوم لاول مرة راه معنا فنان في التلفزيون، هواري منار حاضر معنا. مرحبا بك. الله يسلمك خويا، merci beaucoup، يعطيكم الصحة و merci beaucoup pour l'invitation، merci. راه معنا ايضا الزميل والاعلامي اسلام عريس اللي شاركني في هذه الحصه. مرحبا بك اسلام. الله يسلمك خويا، مرحبا بك انت ثاني ومرحبا بالاخ هواري منار. ميرسي. مشاهدينا الكرام، قبل ما نبداو كل شيء نروحوا نشوفوا un portrait على هواري منار ونرجعوا لكم. الشاب هواري منار مغني لطالما صنع ولا زال يصنع الحدث وسط الشباب الجزائري. من أشهر أغانيه ياماتك فاتو، موجوع قلبي وغيرها. واليوم هواري منار لأول مرة على شاشات التلفزيون حاضر معنا في حصة أعرف نجمك باش يرد على كل منتقديه. هواري مرحبا بك. الله يسلمك خويا، ميرسي. يعني كيفاش حتى هواري بدا الموسيقى؟ هواري بدا الموسيقى parce que bon انا انسان كنت كابر في مارسي. هواري راه يحكي من نيتو، حسبات له راهو في حصة ثقافية، ما على بالوش واش راه يستنى فيه. d'une famille كاع d'artistes. هل هواري المنار متزوج؟ Non, Houari Manar est célibataire. Jusqu'à présent, il n'est pas encore marié. Et pour bientôt, إن شاء الله. المرأة المثالية عند هواري، الزوجة المثالية عند هواري. femme parfaite عندك. La femme parfaite, c'est moi, c'est quoi؟ C'est ça؟ عندك نتايا pour la femme idéale باش تتزوج بها. Ah non, moi, أنا j'ai ma fiancée, j'ai ma fiancée que je côtoie depuis des années maintenant. On est en préparation. Et puis, ان شاء الله الحال يكتب ربي نعرضكم كاع وتجوا للحفل الوهران ومرحبا بكم. يعني في عرس هواري منار زعما حيغني هواري منار؟ Peut-être ما يغنيش هواري منار، mais il y aura pas mal d'artistes qui voudront venir chanter chez Houari Manar. شكون زعما l'artiste préféré تاع هواري منار؟ اللي بالك ي préfère يكون تما في نهار عرسو يغني له؟ Franchement, je vais te dire, ما نجمش نغيط حد على حد parce que les artistes انا تاوعي كاع ce sont des préférés. Je suis un peu le chouchou انايا تاع على بالك. Les commentaires sur Facebook, شفت بلي les Algériens sont pas fiers que هواري منار يريبريزونتيهم. Ils sont pas fiers de. كل واحد libre وش. Voilà, chacun est libre. Chacun est libre. Moi, je demande pas à représenter n'importe qui. Moi, je suis là. Non, mais بصح كي تدخل تجيب ما ترفدش على الجزائر. كي ترفد على نرفد علم الجزائر خويا، ونرفد علم الجزائر خويا partout، ونرفد علم الجزائر خويا في اي بلاد، ونرفد علم الجزائر خويا في les galas في الزينيت de Paris خويا في 5000 4000 personnes تاع بلاد واحدة اخرى. ونرفد علم الجزائر خويا، ما تهضرش كاع على علم الجزائر، نبدا نبدا اي n'importe quel ça fait même pas. علاش علم الجزائر تاعك انت؟ واش بيك alors؟ انت الجزائر ديالك. تهضر على الجزائر. انت الجزائر ديالك. علاش على الجزائر؟ هذيك انا قادر روحك، قلتها لك، قادر روحك انا ما حضرتش تشكيله. انا واحد انا قادر روحك ما تخلطش في هذه الهضرة، قلتها لك، ما تدخلش على الجزائر في هذه، قادر روحك. هيا هواري كوبيا هواري هواري ما كانش. هواري خرج من الاستوديو وزعما تقلق. استف روحه يعرف يهضر و c'est bon. هواري عاود ولا من بعد مناوشات صغيرة. قلت لك والو جماعة فساد جوز ما اخويا انت راك ناس ملاح، هذا ما راهش ناس ملاح. علاش؟ هذا لا راه مسكين خويا من جهة واحدة اخرى الله يسهل عليه، انا ما يدورش فيا بزاف parce que انا مريض. واش مريض؟ خلينا مع عقلية الشكيل. يا خويا يا خرج انا ما قلت له والو. خويا وهضرة الشكيل حبيبي، هضر نيشان s'il te plaît. قلقتني انا parce que tu manques de respect, c'est pas gentil ta part. وبالغ تجبد لي على الجزائر، تجبد لي على الجزائر. بالغ تجبد لي، قلت لك attention اش راك تقول؟ انا j'ai sacrifié ma vie pour l'Algérie، انا خليت فرنسا complet، سمحت الدار في دارنا وسمحت في والديا وسمحت في خاوتي، فهمتني؟ و les études تاوعي. D'accord. Toi, tu parles pas avec moi parce que tu dis n'importe quoi depuis tout à l'heure. Merci mon frère. خلينا نكملوا. هكذا نشرب بالماء، هكذا نشرب كيما هو، هكذا. Attention, fais attention à ce que tu fais. شوف، c'est quoi ça؟ واش؟ وشنو هذا؟ واش؟ خلاص هواري هواري هواري. Oh هواري، c'est trop mignon. اخرج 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 هواري دوك يخرج. اخرج اخرج هواري، خليه هو يخرج ولا غير هو يخرج. مصطفى خرج لنا على هذا اصبر اصبر هواري باش ما نتلاقاوش ما نتلاقاوش، خليه بالك برك الخير. اخرج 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 اسلام، اخرج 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 اسلام. جبدت يدك عليا. ما تهضرش معايا، راني قلتها لك. Vrai ما تحكيش معايا parce que غادي تهود تحت تخلع في روحك. براسك ما بتامن عقلك. راك vrai غلط تحسب تقول attention. واش نقول؟ راني قلتها لك. واش نقول؟ Attention شك déjà ما تهضرش معايا déjà. Oui. Le geste qu'il a fait là, il arrête. قدر روحك اسلام والله. ما تهضرش معايا انايا. هضر مع روحك l'autoroute ضاربها انا شرق غرب، هضر مع روحك روح. ما تهضرش معايا انايا. انا عندي l'autoroute بصح ما عنديش. اسكت علينا دوك. هو اللي تبلاني انا ما خلاص اسكت، انا سكتنا شوية بزاف. زعما غادي يخلع لي من قال زعما ما حدش. Tu crois quoi؟ Tu crois ça ما حدش. خلينا Moi je te le dis, tu bouges pas avec moi, quoi? Ça va, tu vas me faire peur, quoi? Tu vas me faire peur, je crois. Tu vas me faire peur. Eh c'est bon. هواري c'est bon. عندنا الله شو هواري، اصبر اصبر اصبر. خلينا نخرجوه بلاش. دخل l'agent نخرجوه. واحد ما يخرجوه. خلي l'agent يخرجوه. يا اخو يا اخو خلينا نهضر. ديروا لطيف يا اخو، نفيتي ديروا هكذا يا اخو. يا اخو صح يا اخو، اصبر نهضر، اصبر نهضر، اصبر نهضر، خليني نهضر. ما تقلقش هو، اروح ريح مني ما تقلقش. هضر في هضرت ما مش خلاص انا قلتها لك خويا. ما تقلقش ريح. خامس كيما هذا يهضر معايا كيما هكا انايا، يعرفني انايا. C'est quoi ça؟ Oui, je suis où là؟ Mais je suis où là franchement؟ والله القرعة كسرت. جا محرش عليا انا هذا ولا عارفه انا ولا عارفه. هذا غير هذا غيور، هذا حرشوه محرش باين. عادت المياه لمجاريها وعاودوا دخلوا اسلام. اصبر جتني عفسه في راسي، جتني عفسه في راسي، جتني عفسه في راسي. توسوست له، قال لي درت روبورتاج مقبيله على هواري، ما تجوزوش كي نكونوا نتورنيو، ما نتجوزوش نشوف حتى نشوفوا انا وهواري، parce que اقسم بالله غتوسوس لي. كيفاش ما يجوز؟ لاش روبورتاج؟ شوفوه شوفوه برك، ما تونجستريهش. Parce que اقسم بالله ديالي لاش reportage؟ reportage ديالي يجوز non اسمح لي يجوز. وريت روبورتاج، وريت. خلي احنا نشوفوه قبل واحد ما تجوز والو، تنعطوا لك l'accord انا وهواري. خفتو شوف شنو يدير، انا خفتو كي دار. ولا يدير روبورتاج هذا دروك. ديروا شوفوه، لا زيدنا برك ال son يا خو، زيدنا ال son. غير وجد روحك. Bon انا je m'en fous, qu'est-ce qu'il a pu faire comme reportage؟ Vas-y. زيد له. يا بنيا نفطر ببنيامي. هواري المنار، هذا المغني الذي سلك طريقه إلى النجومية بطريقة مشبوهة، متابع قضائيا بتهم عديدة: المتاجرة بالمخدرات، القيادة في حالة سكر، واحتيال على سيدة مغتربة. قضايا عديدة لا زالت بين أروقة العدالة. اشتهر هواري المنار بالغناء الماجن، ولا يغني إلا وهو مخنوق. فهل هذا هو حال الفنان الجزائري الذي طالما ندد بالذنب؟ قلعه ولا قلعه؟ يجوز. انت درت عليا هكا انا ياك. انتم تعرفوا انا بالي واش على بالك؟ ما فهمتش. سقم روحك اسلام، اسلام سقم روحك اقسم بالله. ايش راك تشوف واش هو يدير؟ راك تشوف خو. يجوز شريك، انا ما خدمتي ما تروحش فيه باطل. نسيت خدمتي ما تروحش فيه باطل. اش غادي دير انت؟ واش غنفهم اش غادير؟ واش هواري ما تقلق ما والو. ريح ريح المنتشبه غير ريح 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 ارواح ريح. المنتشبه غير دير تدي عليا شنو تدي عليا؟ هواري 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 اصبر اصبر. الله دير عليا روبورتاج. هواري دقيقة اسلام اصبر هضرت. اصبر اصبر اسلام اصبر يا حبيبي سامحني دقيقة. اسلام قول لي علاش جبتوا لهنا؟ باش نديروا لكم بصح. كذبتوني وكذبتوني. هذا راه هكا complice معاهم. هواري الشعب الجزائري كامل يقول عليك ناس ملاح، واليوم ديكوفريناك باللي صح، حنا نقولوا لك صح رمضانك. والله ما كنت نستنى منك يخرج كاع هذا الشيء. يخرج كاع هذا الشيء. يعطيكم الصحة، أنا jamais حكموني، jamais داروا لي caméra cachée، la première fois داروها لي وحكمتوني تاع الصح. فهمتوني، نبغيكم نموت عليكم وصحة رمضانكم وتصوموا بالصحة والهنا إن شاء الله بربي. و l'équipage نهار كاع كيما راكم، نسلم عليكم بزاف بزاف، وسامحونا إلا خسرنا معاكم، سامحونا بزاف بزاف وين كاش ما ضريتكم. voilà، وتصوموا بالصحة والهنا. désolé voilà.